Maintenant, les étudiants de la première année, de la deuxième année, pardon, et les étudiantes de la deuxième année, euh, aujourd'hui, on va finir le manuel du deuxième semestre, c'est-à-dire on va finir aussi la dernière leçon, c'est la quatrième leçon. On va expliquer dans ce leçon l'imparfait, c'est-à-dire comment nous utilisons l'imparfait et pourquoi nous utilisons l'imparfait et la préposition. اليوم إن شاء الله راح نشرح آخر موضوع لنهاية منهاج الصف الثاني الخاص بالكورس الثاني. اليوم سوف نشرح موضوع في الوحدة الرابعة، صفحة طبعا 130 باس 130 صفحة 130 130 131 130 131. On va expliquer le sujet, c'est l'imparfait. راح نشرح موضوع طبعا اللي هو الماضي المستمر. C'est-à-dire, nous utilisons l'imparfait quand nous voulons parler de quelque chose qui se passe avant mais de façon continuelle. يعني نستخدم الماضي المستمر من نريد نتكلم عن حدث ما حدث باستمرار في زمن الماضي. نحن طبعا أخذنا زمن المضارع، وأخذنا زمن المستقبل القريب، وأخذنا الماضي القريب، والآن ناخذ الزمن الرابع وآخر زمن اللي هو خاص بالمرحلة الثانية نسمينه لامبارفي، الماضي المستمر. زين شلون نصيغ طبعا هيانو الماضي المستمر؟ هذا الفوق نسمينه لامبارفي، ومثل ما مكتوب بالورقة هيانو لامبارفي. دونك comment nous formons l'imparfait. زين كيفية أو كيف نصيغ الماضي المستمر؟ لصياغة الماضي المستمر طبعا نقوم بتصريف الفعل مع النو بالمضارع اللي هو أخذناه زمن المضارع، يصير نو غوغاردون. راح نحذف النو والأو ان اس من نهاية الفعل. ايش يبقى عندنا؟ يبقى عندنا فقط الجذر. نرجع نضيف نهايات الماضي المستمر. مع الجو راح نضيف اي اس يعني اي اي اس. مع التو راح نضيف ايضا اي اس اللي هي اي اس. مع الايل والال والاون راح نضيف اي تي اللي هي اي تي. ومع النو avec nous on va ajouter اي او ان اس يعني اي او ان اس. ومع الفو نضيف اي او زد يعني الاي اي زد. ومع الايل والال راح نضيف اي او ان تي يعني اي اي ان تي. مثلا راح نيجي على فعل روغاردي، راح نصرفه مع النو يصير نو روغاردون. راح نحذف النو والاو ان اس، راح يبقى عندي فقط هذا الجذر. ارجع ايش اعمل؟ اجيب مع الجو انزل الجذر البقاء اللي هو ار اي جي اي ار دي، طبعا مثل ما نلاحظ لي حدوني بقى. وارجع اضيف مع الجو اي اس يرجو روغاردي. مع يعني كنت قد شاهدت، باي اكزامبل جو روغاردي لا تيلي، كنت قد شاهدت التلفاز. مع التو راح اضيف اي اس ايضا. مع الايل والال والاون راح اضيف اي تي. مع النو راح نضيف اي او ان اس نضيفه لنهاية الفعل. مع الفو نضيف اي او زد. مع الايل والال نضيف اي او ان تي، راح يصير il elle regarder. راح نصرفه بهالطريقة: je regardais, tu regardais, il elle on regardait, nous regardions, vous regardiez, il elle regardait. يعني نرجع طلاب، ايش اكو عندنا افعال وطالبات، ايش اكو افعال كنا اخذناها بزمن المضارع يجب عليكم دراستها خصوصا مع النو، لان قاعدة الماضي المستمر تقول نصرف الفعل مع النو بالمضارع. رح نرجع نحذف النو والاو ان اس من نهاية الفعل، ونرجع نضيف اضافات الماضي المستمر حتى يصبح عندنا الفعل بالماضي المستمر. يعني ما بس فقط ايضا فعل روغاردي يشاهد نطبق علينا القاعدة، اي فعل يجينا. نرجع عندنا راح ناخذ مثلا هذا المثال جو بالاسفل example. مثلا جو بين قوسين فينير لا لوسون، ننزل الجو فينير نصرفه مع النو تصير نو فينيسون. راح نحذف النو والاو ان اس، يظل عندي فقط هذا الجذر. وارجع اضيف مع الجو اي اس تصير جو فينيسي لا لوسون يعني كنت قد انهيت الدرس. جو فينيسي لا لوسون، جو فينيسي لا لوسون. هكذا هي قاعدة الماضي المستمر. يعني نرجع نصرف الفعل مع النو بالمضارع، نرجع نحذف النو والاو ان اس، ايش يبقى عندي؟ الجذر هذا. وارجع اضيف مع الجو اي اس جو فينيسي لا لوسون يعني كنت قد انهيت الدرس. هذا اي فعل يجي نطبق عليه هاي القاعدة، اي فعل فيجب علينا دراسة
كل الأفعال أخذناها بزمن المضارع حتى نتمكن من حل الماضي المستمر بصورة صحيحة. ايش بقى عندنا؟ بقى عندنا، راح تسألوني استاذ ما عندنا شواذ مثل ما أخذناها بالمضارع؟ راح أقول لكم نعم عندنا شواذ، والشواذ هي فقط 3 أفعال جدا سهلين، الأفعال الشاذة، اللي هو عندنا مثل فعل إتخ الجذر مالته اي تي يعني اوتي، والاو فوق اقصى الاتجاه على اليمين. ارجع ايش اعمل؟ بس اضيف نفس الاضافات اللي هي مع الماضي المستمر اي اس اي اس اي تي، نرجع نضيف اي او ان اس اي او زد اي او ان تي، راح يصير معي جيتي تو اتي ال اون تي نو زيتيون فو زيتيي ال زيتي. ارجع على فالوار ينبغي او كان ينبغي، هذا فقط تصريفه مع الإيل ينحفظ il fallait فقط بس مع الإيل، يعني مثلا il fallait faire le devoir كان ينبغي عمل الواجب. وأيضا عندنا فعل pleuvoir، pleuvoir فعل يمطر، أيضا فقط مع الإيل راح يصير il pleuvait، بس راح نحذف او اي ال ونرجع نضيف مع الإيل اي تي راح يصير il pleuvait. باي اكزامبل il pleuvait hier، كانت قد أمطرت البارحة، والمطر هون أمطرت يعني باستمرار. طبعا هاي مثل ما شرحنا هذا هو الماضي المستمر، زمن جدا سهل، بس ادرسوا، نحن مثل ما قلنا تدرسون الأفعال بالمضارع وفقط تجون تطبقون عليها القاعدة مثل ما قلنا نصرف الفعل مع النو بالمضارع ونرجع نضيف إضافات الماضي المستمر حسب الفاعل يجينا مع الجو أو التو أو الإيل أو الإل أو الأون أو النو أو الفو أو الإيل أو الإل فقط. نرجع بعد عندنا آخر شيء هون عندنا لي مويا دو ترانسبور، راح ننتقل على وسائل النقل لي مويا دو ترانسبور، يعني كيفية استخدام وسائل النقل. طبعا عندنا وسائل نقل نكون في داخلها وعندنا وسائل نقل نكون عليها. c'est-à-dire quand nous sommes à l'extérieur quand nous sommes à l'intérieur de moyens de transport، طبعا les moyens de transport نسميها وسائل نقل، راح نستخدم حرف الجر on، يعني من نكون في داخل وسيلة النقل راح نستخدم حرف الجر on، أما من نكون على وسيلة النقل نستخدم حرف الجر a. ووسائل النقل اللي تستخدم مع حرف الجر on مثل عندنا أول وسيلة نقل avion، avion معناته طائرة، بعد عندنا voiture سيارة، هاي نكون نحن بداخلها فنستخدم حرف الجر on. بعد عندنا بوس عندنا اللي معناته بوس الباص راح نستخدم حرف الجر on. بعد أوتوبوس حافلة راح نستخدم حرف الجر on. وبعد تخاء القطار راح نستخدم حرف الجر on. وبعد عندنا مترو أيضا نستخدم حرف الجر on. بعد عندنا كار نستخدم حرف الجر on. بعد عندنا تاكسي أيضا نستخدم حرف الجر on لأن التاكسي نحن بداخل وسيلة النقل. بعد عندنا باتو اللي هو القارب أيضا نستخدم حرف الجر on. بعد عندنا هليكوبتير نستخدم أيضا حرف الجر on لأن هليكوبتر. وعندنا الإدخال نفسه المكرر هيانو اللي هو القطار نستخدم حرف الجر on. مثلا راح نجي على المثال جوفي أليكول فراغ فواتير، أنا ما دام جيتوا بعد الفراغ عندنا كلمة فواتير سيارة، إذا أنا بداخل السيارة مباشرة راح أختار حرف الجر on. أما مثال الأخ nous partons en France فراغ avion، أنا همي من جيتوا بعد الفراغ avion معناتها طائرة. زين الطائرة نحن نكون بداخلها ولا بخارجها؟ لا بداخلها، راح نستخدم حرف الجر on، راح يصير nous partons en France en avion. أما ثانيا حرف الجر حرف الجر يعني معناته على من نكون على وسيلة النقل، مثلا عندنا الفيلو اللي هي الدراجة النارية راح نستخدم حرف الجر موتو اللي هو الموتور راح نستخدم حرف الجر شوفال اللي هو الحصان راح نستخدم حرف الجر بيسيكليت الباسيكل راح نستخدم حرف الجر لأن احنا على وسيلة النقل. بيي رجل أو قدم راح نستخدم حرف الجر لأن احنا عم نمشي على القدم مالتنا. مثلا نجي على هذا المثال il va à l'école فراغ بيي، أنا ما دام جيتوا بعد الفراغ أكو كلمة بيي. البيي إيش معناته؟ قدم أو رجل، إذا نحن على القدم راح نستخدم حرف الجر نجي بعد عندنا الفعل جوي معناته يلعب ومرة يجي يعزف، طبعا هاي آخر شيء بشرح القواعد. وهون عندنا ايمتى نستخدمه هذا الفعل يلعب، طبعا هذا فعل من أفعال المجموعة الأولى جوي، وايمتى نستخدمه يعزف.
يلعب نستخدمه من تجي خلينا نقول وسائل اللعب، مثلا عندنا فوتبول اللي هو كرة القدم، تونيس التنس، البلياردو، كارت الورق. هون راح نستخدم حروف الجر اللي هي الأو والأو. طبعا عندنا الأو تستخدم نعرفها مع المفرد المذكر، الأو مع الجمع بنوعيه. مثلا هون جيتو فراغ فوتبول، أنا ما دام جيتو بعد الفراغ أكو كلمة فوتبول كرة قدم ولعب، راح استخدم حرف الجر أو، لأن هاي تدل على اللعب. أيضا مثلا نجي عندنا كلمة تونيس أيضا مفرد مذكر تنس، راح استخدم حرف الجر أو. البليارد أيضا راح استخدم حرف الجر أو، يعني جوجو أو بيار يعني ألعب البليارد. عندنا بعد الكارت الورق، لعب الورق، مثلا جوجو فراغ كارت، ما دام عاد ألعب ورق راح استخدم حرف الجر أو، فجوجو أو كارت. هوني ثانيا وآخر شيء عندنا جوي معناته يعزف. متى نستخدم هذا الفعل يعزف؟ نستخدمه يعزف من تجي عندنا أدوات العزف أو وسائل العزف اللي هي مثل عندنا فيولون اللي هي آلة الكمان، بيانو اللي هي البيانو، ترومبيت اللي هو البوق، فلوت المزمار، سولون اللي هي مجموعة أدوات أو أجهزة الموسيقى. مثلا نجي على المثال نجوون فراغ فيولون، يعني نحن نلعب أو نعزف على آلة الكمان، ما دام الكمان مفرد مذكر راح نستخدم دو، راح نصير نجوون دو فيولون. نرجع عندنا أيضا البيانو مفرد مذكر راح نستخدم الدو. ترومبيت هاي عندنا مفرد مؤنث اللي هو الطبل، هون راح نستخدم الدولا. والفلوت عندنا المزمار راح نستخدم الدولا لأن مفرد مذكر. أما العفو المزمار مفرد مؤنث راح استخدم الدولا، راح تصير دولا فلوت. عندنا السولون اللي هي أدوات العزف على آلات الموسيقى، ما دام بها اس وجمع راح نستخدم دي سولون. ونرجع نعيد حروف الجر، نستخدم الدو مع المفرد مذكر، دولا مع المفرد مؤنث، الدي راح نستخدمها مع الجمع بنوعيه. Alors, mes chers étudiants, nous avons terminé l'explication de la grammaire, c'est-à-dire en général en ce qui concerne en ce qui concerne la grammaire de la deuxième année. je vous souhaite aussi une bonne réussite. أتمنى لكم النجاح الباهر. أنهينا المواضيع القواعدية فيما يخص طلبة وطالبات المرحلة الثانية. درسوا وراجعوا، وأتمنى لكم الموفقية والنجاح. هسه بقالنا طبعا قراية الحوارات، راح نجي نقراها حتى ينتهي عندنا منهاج الثاني. راح نجي نقرأ الحوارات. unité 3 الوحدة الثانية، leçon 4 الدرس الثاني، l'enquête continue يعني معناتها التحقيق مستمر، dialogue الحوار أي 9 أفريل 9 من نيسان. نجي نقرأ الحوار. ماري دوبوي مورون écrit des romans يعني تكتب ماري دوبوي روايات. الأبيت تريغاستيل هي تسكن في منطقة تريغاستيل. sur la côte nord de la Bretagne على الضفة الشمالية من بريطانيا. Elle raconte sa journée de 1er avril à inspecteur d'Aron، وهي تروي يومها وقصصها والأشياء التي تفعلها في الأول من نيسان للمحققة أو المفتشة دارون. ماري دوبوي je me rappelle très bien أنا أتذكر جيد جدا. ce jour-là ذلك اليوم. j'ai fait une rencontre extraordinaire أنا قمت بعمل مقابلة جدا رائعة. أني دارون racontez-moi أني دارون تقول لا أروي لي. ماري دوبوي ترجع أشتغل ماري دوبوي. لومتا صباحا je me suis promené au bord de la mer أنا تنزهت على حافة البحر. l'endroit était désert وكان المكان كالصحراء. il y avait des vagues et un vent très fort وكان هنالك يوجد رياح آتية ومد وجزر جدا قوي. c'était magnifique وكان ذلك جدا رائع. tout à coup فجأة j'ai vu un homme derrière un rocher رأيت رجل خلف الصخرة. il était seul
وكان وحيدا. Il regardait la mer. كان يشاهد البحر. D'abord j'ai eu peur. في أولا قبل كل شيء خفت منه. Quelquefois في بعض الأحيان on rencontre des gens bizarres. في بعض الأحيان نقابل أناس غريبي الأطوار. Puis l'homme a tourné la tête vers moi. ثم أدار الرجل رأسه نحوي. C'était Nicolas Legrand. كان ذلك نيكولا لوكرون. أني دارون le chanteur يعني نيكولا لوكرون المغني. Marie Dupuis. Oui, alors nous avons bavardé. J'ai parlé de mon dernier livre. نعم وإذا نحن ثرثرنا وأنا تكلمت عن كتابي الأخير Train de nuit اللي هو اسمه قطار الليل. Elle a raconté son concert à l'Olympia وروت حفلتها وهو روى لي حفلته في مسرح الأولمبيا. Ensuite nous sommes allés au restaurant وثم نحن ذهبنا إلى المطعم. نرجع ديالوج بالحوار ب 10 أفريل 10 من نيسان. Michel Dupuis gardien au casino de Deauville raconte sa vie. يروي الوغاز والمنظف في الكازينو حكايته أو حياته. Michel Dupuis. Ah, inspecteur, j'ai eu une vie extraordinaire. J'ai eu une vie extraordinaire. Ah, أيتها المحققة. أنا لدي حياة جدا رائعة. À 20 ans. Je ne balayais pas l'escalier du casino. في عمر 20 سنة لم أكنس أي درج كازينو. J'étais tous les soirs devant la table. وكنت كل مساء أمام الطاولة du jeu اللعب. Je me rappelle أنا أتذكر. J'ai commencé à jouer أنا 31 ديسمبر وأنا بدأت في اللعب في 31 من ديسمبر. Le 1er janvier اليوم الأول من كانون الثاني. J'étais riche كنت غنيا. Alors j'ai continué à jouer وإذا بالنتيجة استمريت في اللعب. C'était formidable كان ذلك جدا رائع. Je gagnais. J'avais des voitures magnifiques. أنا كنت قد ربحت. طبعا تلاحظون تصاريف الأفعال بزمن الماضي المستمر. لاحظوا استخدامه. جوغانيي يعني كنت قد ربحت يعني استمر بالربح. J'avais des voitures magnifiques كان لدي سيارات جدا رائعة. Un bel appartement à Paris وكان لدي شقة جميلة في باريس. Une villa sur la côte d'Azur وفيلا على ضفة أو تلال الأزور. Mais un soir لكن في إحدى الأمسية أو في أحد المساء. J'ai tout perdu. فقدت كل شيء وخسرت كل شيء. C'était un 1er avril كان ذلك في اليوم الأول من نيسان. أني دارون. Vous vous êtes arrêté de jouer. أني دارون هل توقفت أو vous êtes arrêté de jouer هل توقفت عن اللعب. ميشيل. Oui. ميشيل نعم. Mais j'aime encore le jeu لكن أنا ما زلت أحب لعب القمار. Alors tous les ans إذا كل سنة le 1er avril في اليوم الأول من نيسان. j'entre au casino أدخل إلى الكازينو et je mets 100 francs وأضع 100 فرنك sur le premier toujours sur le premier دائما على الطاولة الأولى. أني دارون vous gagnez. زين أني دارون ترجع تقول له هل تربح. ميشيل دوبوي jamais. ميشيل دوبوي يرجع يقول لا مطلقا. دونك ديالوج سي الحوار سي هسه نجي علينه اللي هو 11 أفريل 11 من نيسان. أني دارون va prendre l'avion. ستأخذ أني دارون الطائرة. أني دارون je voudrais un billet pour Londres. أني دارون كنت أريد تذكرة الذهاب إلى لندن. لومبلوية. Vous avez une réservation. Vous avez une réservation يعني هم لومبلوية تقول هل لديك حجز. أني دارون نو لا ليس لدي حجز. لومبلوية الموظفة.
il n'y a plus de place sur le vol de 14 heures. زين لم يكن يوجد المزيد من المكان على وقت الإقلاع الساعة الثانية. mais sur le vol de 15 heures لكن في وقت الإقلاع في الساعة الثالثة il y a encore quelques places. يوجد المزيد من الأماكن. أنا دارو bien je vais partir à 15 heures. أنا داروش تقول جيدا سأغادر الساعة الثالثة. لون بالويه en zone fumeur ou non fumeur، يعني هل تجلسين في مقصورة المدخنين أو ليس المدخنين. أنا دارون non fumeur، لا ليس المدخنين s'il vous plaît من فضلك. Donc mes chers étudiants et étudiantes, nous avons fini. طلابي وطلبتي الأعزاء أنهينا المنهاج. Je vous souhaite une bonne journée. étudiez bien. أتمنى لكم النجاح الباهر وادرسوا جيدا.